Housekeeping. Bonjour, housekeeping service. Alors هادي دابا هادي chambre recouche. Recouche يعني ال client كاين في la chambre باقي ساكن. تتكون فيها حتى هي نفس الخدمه، ولكن الحاجة المهمة كتكون فيها كيكونوا les objets ديال les clients، خصنا نكونوا رادين البال مزيان، ما يدخل عندنا حتى شي حد. Même انا جيت la chambre ما نبقاش فيها بوحدي، خاصني حنا اللي مسؤولين. يعني دابا اللي يعني la femme de chambre اللي عندها la chambre هي ال responsable. ما تخلي حتى واحد يدخل. لا يدخل، ولكن ماشي انا الوجود ديالها. Voilà، ماشي انا جا تكنيك انا réclamيت على par exemple بوله محروقه، ماشي غنخلي كيصايب بوله محروقة ونمشي نجيب شي حاجه. انا ال responsable. حيت انت ال responsable، parce que هاد la carte اللي عندك هادي فيها سميتك وفيها الكود ديالك، وفيها ملي كتحلي كتماركا الساعة مع حليتي وشحال بقيتي في la chambre. هذا يعني الا وقع الله يحفظ اي مشكل كيديروا la lecture serrure، كتكوني انت بوحدك اللي دخلتي، انت المسؤوله، انت بوحدك اللي دخلتي. ما يمكنش لاي واحد يدخل داك la chambre من غير l'accord ديالي انا comme femme de chambre responsable ديال هذيك la chambre. وهذه بصح زعما c'est des mesures de sécurité اللي محترمين جدا. فاش دخلت بصح كتحس بواحد الحاجه، كاينه واحد la distance ديال الخوف من الحوايج ديال الناس، حيت هي responsabilité وديال خصني نقاد ليه la chambre ديالو، خصو ملي يخرج يجي نعطيه فرحه. بحال هادي chambre فيها une seule personne، يعني راها نقيه، ما كايناش 30 minutes، كاينه 20 حتى ل 15 minutes. كنا نحلوا الشراجم. وديما كتأيري باش تر الريحة كتبدل في البيت. ريحه غزاله في هذا البيت بعد client. هادو حتى الاخر نطويهم له. دابا الحوايج كنخيصوا الحوايج ال client. Bien sûr كيتطواو. ملي كتلقايهم فوق le lit كي غادي ديري؟ واخا les habits، ولكن بحال دابا هادشي ديال Une cliente ولا هذا ما كتبغيكش تبدلي ليها. البلايص. انا وحده من هاد الناس اللي ما كيعجبنيش ملي كيعجبني ملي كانت installée في البيت يبقاو لي حوايجي كما هما. يعني انت كتمسحي la poussière وتترجعي الحوايج في بلايصهم. حوايج ديال بنادم، تقاشر ديال بنادم، les trucs ديالو، ديال هذا التسبيح، هادو نضيضرات، هذا مصحف، en fait بحال كتدخلوا l'intimité ديالو شويه. مازال هما الخدمة ديالهم مولفين. انا جاتني شوية في شكل بحال دخلت l'intimité ديال بنادم وعرفت انه في الليل كياخذ هذاك الدواء وهذاك الدواء، وفي الليل كيقرا القران، ولكن وفي الصباح كياخذ واحد العسل، فهمتي؟ يعني وعرفتو كيصلي، عرفتو كيلبس بيجامه هاكي دايره، كيلبس غير sous-vêtements والسروال، ماشي فهمتي؟ في شكل هاد اللعيبات. وبصح كان ناقصني غير وجهو نعرفو كيفاش داير، كان ناقصني غير وجهو شويه، c'est un peu dérangeant. دابا باقيين عنده الماء، ما كنزيدوش. ما كنزيدوش. ومسكين ناقص pistache، نزيدوه pistache. ياك نتهلاو في ال client. لا ديال l'hôtel كاين راه ما وزيدوه ال pistache. ها هما بيخسروا ليا. لا لا ما لا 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 لا، ما غادي نخسروا لك، لا ما نخسروا لك والو، بالعكس. هذه مسخه. داكشي الزجاج اللي انا خايفة عليه اللي يتهرس. نديروه في كنديروه هنا. راه حنا حتى حاجة ما كنخدموها عشوائيه. هذا ما عرفتش شنو هو. خليه لل client ديالو. الخدمة في l'hôtel ما كتحبش. حنايا خلينا الناس كيكملوا les chambres وغادي نمشيو نشوفوا l'équipe ديال l'animation، ماشي باش نديروا l'animation ولكن باش نوجدوا spectacle. طر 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 طر، انا غشو. انا الدراري. هبي هبي. شريف. ياك. برافو، ولكن حنا ما نديروش هذا الشيء، عطونا حركة وحده. فاش وصلنا لعند l'équipe ديال l'animation لقيناهم déjà en répétition. حنا مالنا سالينا انا وسعد، درنا effet miroir معاهم و répété معاهم. انا ما كنتش كنتخيل غادي نجي l'hôtel. وغادي ندخلوا les coulisses ديال l'hôtel وغادي نخدموا في l'animation. السلام عليكم. السلام ورحمة السلام الله. عليكم. اش اخباركم؟ السلام الحمد عليكم. لله. حسين. حسين حسين. صافي. سلام، لاباس؟ بخير؟ بكم، ça va؟ Vous allez bien؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ واش غنديروا هادشي حنا؟ Bien sûr. نديرو مزيان. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ Ça va؟ بخير؟ سلام. دابا كاين اليوم spectacle، ياك؟ بوليوود. Donc ماشي دائما كديروا بوليوود، كل بوليوود. كل مرة عندنا بوليوود. كل كاين مرة بوليوود، كاين latino، كاين oriental. تحاولوا ديروا معنا شي ما passage. كرهناش. Voilà، نشوفوا le niveau، après on peut changer، on peut s'adapter. يعني غنجيب OK. ستيلو احمر، ياك؟ يلا. OK. علاقتي بوليوود، انا بكيه وحده، فيلم واحد شفتو في حياتي بكيت عليه، ما عاودش. كنعرف شاروخان، mais من غير شاروخان ما عندي حتى شي علاقة زعما بهاد الثقافه. كيجيني استاذه. لا لا، كاينه كاينه كاينه. غتمشي مع البنات. Sur place. Tout doucement. Voilà. L'autre côté. شوية شوية. Alors, on tourne, on tourne. Sur place, sur place. Playback. درس كتغني زعما. ايوا ايوا. Sur place. Et on tourne. شوية شوية شوية. لا لا، كاينة كاينة. برا. Déjà كاين واحد السيد هنايا فوق. لا لا. انت خصك تخدمي معايا. كاينين، مزيان مزيان. Pour la première fois، bravo عليكم. Finalement, c'était très amusant, vraiment. نشطنا بزاف وضحكنا بزاف، حيت justement انا وسعد كابو فينا ديك سميمو ديال خصنا نديروها مقاده، donc ما فكرناش. واخا هي كتقول لنا: هانتوما شوف، ديروا غير السولو وخرجوا وخلوهم هما يدخلوا، كنقول لها: لا لا لا، حنا نديروهم كاملين، اللي بغينا نديرو كلشي. تقدر تغني شوي شويه؟ ايه. هكا playback. ايه. كيغني مزيان، ماشي حتى playback، يقدر يغني بلا انا غنوريك شنو غادي تقدري ديري مع le couple. آه، حنا هما ال couple. Normalement. ياك؟ Voilà. خصنا نمثلو. خاص هو اللي غيغني، انت غير غتمشي معاه. انت غتسيني معاه. ولا خصني نعرف شكون اللي كيبغي الاخر، هو اللي كيبغيني، donc انا ما نسوقليش. لا، المهم انت ما تسوقيش، لا لا، انت. انت اللي كتبغيني. ما اتفقناش. انا كاع اجي بغيني كيما بغيتو، والله لا كنت. انا ندور انت على راه كتغني عليها، voilà. وهادي علاش؟ سمعتي اش قالت لك؟ Voilà، المهم عيش غير بشويه، انت غير ديك الحشمة انا كتشوفي فيه بحال هكا. شوفي شوفي. المشكلة هو دابا عندنا واحد السولو انا ومريم ما ريبيتيناش vraiment، زعما راه غير حطينا على les points وداكشي. سعد سعد، غني غني فادي، غني غني غني. زندقيني صح. ما عندي ما يتسالش. دابا شوف، كديروا معنا la répétition، من بعد داكشي غندخلوا، OK؟ ما عليكش. ما عليكش، ما عليكش. واحد الحاجة اللي عندنا حتى حنا في المسرح، surtout في المسرح، النهار ديال ال spectacle، في les répét فاش كدير شي filage ولا شي حاجة ما كتعطيش l'effort ديالك كامل، كتخلي l'énergie ديالك حتى ال spectacle. شوف، on va s'amuser، on va s'amuser. كاين شي حاجة improvisée وشي حاجة ماشي مشكل، ما ما غاديش تبان. كرهناش نديروها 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 مقال. حتى نتوما كيجيكم le trac؟ في الاول. في الاول من يكون شي spectacle جديد، ما بحال هكا des spectacles اللي كنولفين نديرو. دابا هذا شحال لعبتو من مره هذا البيوت؟ لا. شنو؟ لا، mais des fois كنبدلو عاوتاني شي شويه les chorégraphies، واخا spectacle هكا enchaîné كنبدلو. علاش؟ يتبدل. شنو؟ يتبدل شي شويه الا كانوا des clients des revenants اللي كيجيو. Voilà، يشوفوا شي حاجه اخرى. سعد، انت كتعجبك les répétitions اصلا؟ كيعجبوني. كتعجبك la phase de préparation ديال la recherche ديال و donc surtout قريب ال domaine ديالنا حتى حنا. زعما شابو، من 6 الصباح وانت خصك تبقى ضاحك وما تشكى، ما تبكي، ما تكعى، ما تعيا. L'animation، ما كنهضروش على الكوزينه، يمكن لك تدور شي بلاصه تقطع خيزو بوحدك ما شافك حد. لا، كنهضروا على l'animation، يعني contact direct مع ال client كل دقيقه من هاد 7 الصباح حتى ل 12 ولا 1 الليل. كنظن من مور 18 chambre تبارك الله وهاد les répétitions اللي عينا فيهم، غادي نمشيو نرتاحوا شويه وغدا نشوف شنو غنديرو. ها ال passage سيدي، ياك هو اللي بغيتي؟ ايوا مرحبا بك. Je pense من هنا exactement. من هنا. اه باش الرواح هادي، علاش هاد الرواح؟ يلا قول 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 بالسربه، قول بالسربه. بلاتي، كاين هذيك الدغميره ديال الدجاج بعدا، ياك؟ السلام. Chef، bonjour، ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك. السلام عليكم، السلام عليكم، لاباس بخير؟ فاش وصلنا la salle كانوا الناس يلاه جايين باش يفطروا وحنايا داخلين نوجدوا الغداء. دابا حنا عندنا هنا كنديروا la cuisine italienne، كنديروا la cuisine marocaine، كنديروا واحد شويه ديال l'international اللي فيه le saucier، فيه l'entremétier. Normalement هاد l'hôtel عندنا l'occupation ديالو كتوصل حتى 500 personnes، اليوم عندنا 240، donc presque. Presque la moitié. La cuisine ما كتحبسش. ما كتحبسش. 24 ساعه. C'est un club, c'est all inclusif, donc ال client تياكل. ما عندكش. ما عندكش مشكل في هادشي. دابا شنو غنديروا بالضبط حنا معاك الشيف؟ غادي نديروا la boucherie. اليوم غادي نبداو ب la boucherie، غادي نديروا واحد les roulés ديال la dinde farcie et ficelée، وغادي نديروا واحد poulet pané un cordon bleu، donc c'est un poulet pané ب fromage. كيعجبك ياك؟ اللحم، كاين اللحم، كيعجبني cordon bleu. Cordon bleu ياك؟ بيني وبين الكوزينه غير الخير والاحسان. الشيف سعد، فاش وصلنا عنده حسينا بالشيف، حسينا كاين شي واحد اللي عنده السوارت ديال هاد البلاصه اللي هي vraiment كبيره وماشي سهله باش تجيرها. تفضلوا معايا. ممكن نحطوا معايا البال الموسع شويه. ماشي مشكل الشيف، نحسوا براسنا في كوزينه حتى حنايا وعندنا طابليه. الشيف، شنو هي المهمه ديالك؟ غتحلي هاد ال filet la dinde. باش هاد la dinde تدخليه la farce خاصو يتحل، ياك؟ غتحليه هكا من الوسط باش كتعاود تحل، ياك؟ شحال غيخصنا نخرجوا من pièce الشيف؟ هذاك الدجاج كله خصك تفيلها مدام. باش نخرجوا شحال من pièce ديال ال cordon bleu؟ كل دجاجه فيها جوج تاع ال cordon bleu. Voilà، donc ال cordon هذا bleu من هكا. بعد فاش يتصايب كيعاود يتقطع، كيعطيك تقريبا شي خمسه البياسات. باش يعطيني الطرف فاش نفاصل la dinde، خاص الطرف يكون كبير، ما خاص الطرف يكون هكا هكا. كيفاش غادي ندير فيه la dinde؟ فهمتيني؟ ما كاينش كيفاش نفاصل la dinde انا ونفيسليه. دابا ما خليتيش ليا، دابا ما عطيتنيش دابا l'espace. خاصك تعطيني l'espace انا بحال هكا، خاصك تعمري l'espace بحال ما هكا باش نلقى فين ندير la farce ونفيلي ونفيسلي. OK، الله يعطيك الصحه، نعطيك طرف اخر. Et d'ailleurs خرجت عليه، غنكون خرجت عليه في شي roulade ولا في شي حاجه دار فيه، راه ضيعت ليه يمكن شي كيلو ديال la dinde. ودرنا شحمه الكلوه، غطلق. غطلق، طلق ليدام ديالها. عرفتي الشاف، والله الا كنت ديما كنشوف هذه الماكينه فاش كنمشي عند الجزار نتقدى الكفته ولا شي حاجه، وديما كنقول ما كرهتش نجربها شي نهار، هي جات الفرصه. ها هي جات الفرصه. والله الا بعدا ميرسي الشاف، ميرسي مريم بعدا على هاد l'occasion اللي مدام مريم غتشري البيض. علاش كنديروا البيض؟ باش كتشد. باش كتشد في découpe، ما يتقطعش لنا ال rondelle، ما يتشتتش فاش شحال الشاف هنايا؟ دير شي خمسه. شاف حتى العظم تنمشي معاه. لا، ماشي عظم هذا، عظم هذا شحمه، هذه شحمه الغنمي، هذه غتعطيك الوف. فيه واحد، ماشي مشكل. حييتي. C'est bon، واش دار la farce السي سعد؟ صافي. Oui chef. يلا يلا، طلعت حطي la farce. بركه. ورقتكم على حساب، c'est bravo كامل ولا dinde. Persil على كلشي bien sûr. شويه الثومه. شويه ثومه هكا صحيحه. ولا نزيد شويه؟ صحيحه، طريف هنا، طريف هنا، طريف هنا، ثلاثه. الشيف هذا مايز هذا. زيد زيد زيد. بارك. كنشد la dinde مزيان من هنا، شد شد شد، bravo، rouler rouler rouler، ماشي مشكل، نجمع بلا فلسفه. القالب اللي فيه هو فاش تسالي خصك فاش تلوي، خصك تلوي بالزربه. الا بقيتي غادي بشوية غادي تكف. donc لويت بشويه، جبت الخيط، نعم سيدي انت مول الخير، قديتو، بديت كنقاد وسط، عجبني الحال، حسيت براسي فخور براسي، درت انجاز. انا ملي صايبت هذيك بارك عليه.